اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. ازيكم حبايب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. استغفروا ربنا وما تنسوش لايك والشير، وما تنسوش بقى يا ريت اللي مش عرفني بالمتابعة يشرفني بالمتابعة. اعملوا اشتراك بقى للقناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل الوصفات والفيديوهات بتاعتي. طبعا اللي مش عارفني، انا بعمل اوردرات اكل بيتي، سواء اكل مستوي او اكل جاهز على التسوية، وبشتغل في كل المصنعات، زي مصنعات اللحوم، مثلا فراخ، برجر، كفتة رز، حواوشي، ومصنعات الفراخ زي كل حاجة برضو، يعني بانيه، ستريبس، مفروم، برجر فراخ، كفتة فراخ، كل حاجة. والحمد لله والشكر لله، يعني ربنا بيعينه وبيقوي. عايزاكم بقى تدعوا لي كده دعوة حلوة من قلبكم، وكمان حبايب قلبي تصلوا على النبي كتير، وما تنسونيش معاكم بقى في الدعاء في الأيام الكريمة اللي احنا فيها دي. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يتقبل منا يا رب ومنكم صالح الأعمال. أنا كنت شغالة مثلا في اليوم بعمل اوردرات كفتة وبرجر وكفتة رز وكده، وفي نفس اليوم اللي انا قلت لكم هفرم فيه الفراخ. عصقت جزء منها، عملته زي عصاق فراخ كده، هشتغل منه سمبوسة. انا كنت عاملة منها سمبوسة، حشوة يعني للسمبوسة. طبعا الإضاءة ظلمة اللون جدا يا جماعة، والله اللون بتاع الحاجة أحلى من كده بكتير، بس الإضاءة عندي وحشة. إن شاء الله ربنا يكرم، وأحاول أظبط الدنيا. أنا بنقل لكم الفكرة اللي أنا أقصد أوصلها لكم، إن الجلاش ممكن نجيبه ونعمل منه أحلى سمبوسة والله، وبيبقى أحلى بكتير جدا من السمبوسة نفسها اللي احنا بنشتريها جاهزة. يعني بنجيب لفة السمبوسة وبنشتغلها بأي حشوة، طبعا جبنة، فراخ، لحمة كده. أنا بقى بحب جدا جدا سمبوسة الجلاش، وبطلع منها اوردرات جميلة جدا. بنجيب لفة الجلاش بتاعتنا وبنقطعها شرايح كده مستطيلة عريضة، وبعد كده بناخد الجزء ونلفه زي السمبوسة بالظبط. نعمله كده زي الجراب، وبعد كده يمين في شمال، وبعد كده بحشيه حشوة. الله أكبر الله أكبر، رب أعظم، رب سترك يا رب. الأذان بيأذن. ربنا يا رب يغفر لنا ويسامحنا ويتقبل منا كل عمل صالح يا رب، اللهم امين. حبايبي بعملها زي السمبوسه بالظبط، بتعامل معاها زي السمبوسه. يعني شوفوا بقى، نص كيلو جلاش او كيلو جلاش هيطلع معاكم كميه قد ايه. تمسكوا الورقه وتقطعوها بنفس الحجم اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، وبشتغلوا زي السمبوسه بالظبط، وبيطلع ما شاء الله، سواء صوابع او مثلثات، الجراب العادي اللي احنا متعودين نعمله، او الصوابع، وبتبقى هشة وخفيفة جدا جدا. بجد اللي ما جربش السمبوسة بتاعت الجلاش يجربها، هتعجبكم جدا، وجميلة قوي قوي وخفيفة، وبتبقى طعمها لذيذ. يعني بتبقى طعمها حلو عن وطعمة كده عن السمبوسة نفسها، تحسها جامدة شوية. دي بقى بسم الله ما شاء الله، بتعملوا الورقة على حسب ما انتوا عاوزين. بتقطعوا الورقة يا اما مربعات او مستطيل زي ما انتوا شفتم، وبتتعاملوا بقى. انا الحشوة كان معايا جبنة موتزاريلا لبن طبيعي ما شاء الله، عشان بحب اللي هي بتمط كده لما بتستوي، وكنت معايا زيتون انا خلياه، وكمان جبنة رومي، و وفراخ انا معصجاها، او شاورما، او اي حاجة انتوا حابين تحشوا بيها، لحمة متعصجة، اي حاجة زي ما انتوا حابين، اي حشوة انتوا حابين. وبعملها بقى سواء الشكل المستطيل اللي هو الصوابع او المثلث. بسم الله ما شاء الله، بتطلع
معايا اوردرات تحفة جدا، واللي خدها مجربها وعارف ان هي خفيفة وجميلة ولذيذة وطعمها حلو قوي. جربوا بقى سمبوسة الجلاش وقولوا لي رأيكم. هقلي برضو منها جزء قدامكم دلوقتي عشان اوريكم هي قد ايه خفيفة وهشة، وبتبقى حلوة قوي قوي عن الجلاش. تحفة جدا زي ما انتم شايفين ما شاء الله. اللون بتاعها جميل، اللي هي السمبوسة العادية خطيرة ما شاء الله. جربوا كده تعملوا سمبوسة من الجلاش، هتبقى يعني الطعم مختلف جدا عن السمبوسة اللي انتوا بتشتروها دلوقتي. شايفين معايا بقى بعد ما طلعت من الزيت ممكن تعملوها مقلية زي ما انا عملت كده، وممكن تعملوها في اير فراير بمسحة كده بالفرشة زيت او زبدة، او تدخلوها الفرن برضه بمسحة خفيفة كده زي ما انتوا حابين. ما شاء الله اللهم بارك. انا ممكن اعمل كده بشيل الزيت الزيادة دي ما شاء الله، ما بتحطش زيت ولا اي حاجة. والله ما شاء الله. بصوا مقرمشة وتحفة. سامعين؟ جربوها وقولوا لي رأيكم. زي ما انتوا شايفين ما شاء الله اللهم بارك، تحفة. وشايفين مطة الجبنة دي جبنة موتزاريلا لبن طبيعي. شوفوا مطة الجبنة اللي انا بحطها في السمبوسة بستعمل انضف جبنة واحلى جبنة لبن طبيعي زي ما انتوا شايفين، والطعم بتاعها جميل لذيذ جدا زي ما انتوا شايفين كده. وطبعا زي ما قلت لكم مقرمش جدا. سامعين؟ ودي بقى كانت الاوردرات اللي انا كنت شغالة فيها مع بعض في نفس الوقت. جهزت السمبوسة وعملت البانيه وغلفته، وكمان الكفتة دي كفتة رز وغلفتها. والحلو معانا النهاردة بسبوسة طعمها خطير ما شاء الله اللهم بارك. زي ما انتوا شايفين كده البسبوسة بتاعتي يعني الإضاءة ظلمة، طعمها جميل ومرمل وحلوة ومتماسكة وجميلة جدا ولذيذة. الحلو بيبقى بسبوسة كنافة جلاش على حسب الطلب، ومفيش أحلى من حاجة البيت يا جماعة. ولو عايزين تضيفوا عليها مكسرات بقى بندق أو لوز ماشي. ودي الكنافة كنت لسه هقلبها وأقطعها، وكمان الجلاش ما شاء الله اللهم بارك. صلوا على النبي كده وقوموا دلعوا حبايبكم واعملوا أقل حاجة في البيت، حتى لو نص كيلو كنافة نص كيلو جلاش، وفرحوهم واعملوا لهم أحلى حاجة كده يفرحهم ويحسوا إن هم في أجواء جميلة. انا طبعا زي ما قلت لكم انا بشتغل شغل، بعمل اوردرات اكل بيتي مستوي وجاهز على التسوية. صلوا على النبي. يا ريت تشرفوني بالمتابعة وما تنسوش اللايك والشير. صلوا على النبي حبايب قلبي، وما تنسوش اللايك والشير. استغفروا ربنا بقى كتير وضغطوا اعجاب للصفحة. مع